طهور. هاي شغله ما تفيد، يمكن انزع العقال. شنو من اتصل هذا الفقر؟ الو. الو، ها وينك؟ هاي مشيه مشيه يم بيت ابو جبار، اعتقد بيها عشاء، هسه انا قاعد بيها، تعال تعال. ها اي جيت جيت. اي هسه وين سالفتنا؟ اي من الله لا يوفقكم، كلكم تدعمونا وتشردون، ليش ما تخافون الله؟ عمي بيكم خير وتدللون، تريدون تبشرون بيه. عمي شنو تبشرون بيه؟ هسه شنو ذنبه هذا خطيه يبكي؟ والنوبه تعوفونه وتشردون؟ عمي وداعتك من دعمنا خفنا وشردنا. اوه بيها دعمه، يعني الفصل قوي والعشاء قوي. خلنا نطب حامي. من الله لا يوفقكم، ولكم دعمتوا ما تخافون من الله. يا ابويا ويلكم من الله وتعوفوه وتشردون. تعال استريح اخوي ابو راضي، لا تعصب نفسك، تعال مو زين عليك، تعال استريح. لا ما استريح، ولك يدعمون ابن اخوي فلذة كبدي وتريد استريح؟ ما استريح. هذا ب10 زلم، ب10 زلم، تعرفون لو لا؟ ابو راضي تعال استريح، افتهم السالفة. ما اريد افتهم السالفة، شفتهم ابن اخوي العزيز يدعموه، ولكم تدرون كان معيش له عائلة 20 نفر، يصرف ويجيب ويتعب. ولك الظاهر انت صدق ما تستحي، انت طباب خير لو طباب شر، ترى المدعوم كلب مو بشر. كلب.